أول شيء لا حياء في العلم، ثاني شيء اقرأوا السؤال. الرجل يقول هل الإنسان الغني واللي عنده فلوس، هذه الفلوس تأثر على صحته الزوجية إيجابا، يعني صحته الزوجية تكون أفضل؟ بجاوبك جواب علمي على هالسؤال. الصحة الزوجية تتأثر بعدة عوامل، منها مثلا صحتك النفسية. هذه أول شيء، أن أنت نفسيا مستانس مرتاح، هذا ينعكس على حياتك الزوجية. منها أيضا صحتك الجسدية، منها ومنها ومنها. بس لاحظ أن أول شيء الصحة النفسية، أن نفسيتك حلوة، نفسيتك مرتاحة. طيب اللي عنده فلوس، إذا هذه الفلوس قاعد تأثر على نفسيتك وقاعد تنعكس على نفسيتك، فطبيعي أنه بيكون صحتك الجنسية أفضل. أما إذا هذه الفلوس وجودها وعدمها ما راح يفرق معاك، وايد ناس ما بيقولك ما يفرق، بس ما يفرق معاك من ناحية النفسية، يعني أنت تقدر تشتري وتطلع، ولكن إذا ما أثر على نفسيتك وجود مبلغ كبير بحسابك، فصحتك الزوجية ما راح تتأثر. فموضوع الفلوس متعلق فقط في الجانب النفسي، إذا أثر على نفسيتك إيجابا فنعم راح تصير صحتك الزوجية أفضل، ما أثر على نفسيتك صحتك الزوجية نفس ما هي، ما يتغير شيء. وبس واضح.